شكرا على المشاهدة. إن أعجبك الفيديو سجل إعجابك ولا تبخل باقتراحاتك للفيديوهات القادمة، كما لا تنسى الاشتراك في القناة لتصلك فيديوهاتنا اليومية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا مشاهدينا الكرام. اليوم إن شاء الله غادي نحاول نشارك معكم هاد الزواقة وكيفاش الإنسان إلا بغى يتعلم خدمة ديال المعلم باليد. نتمنى إن شاء الله تبقوا معنا حتى الآخر فيديو باش تستافدوا. وتالي حاجة إن شاء الله غادي نعطي لكم إن شاء الله هاد الجلابة بالقميص ديالها إن شاء الله، ونتمنى تلقوا الإعجاب ديالكم. كما تلاحظوا معايا شوفوا الطريقة كيفاش كنخدم الضوبليه. يعني هادي غادي نحاول نخدم في الفتاحي ديال الجلابه. يعني كما كتلاحظوا معايا هاد الزواقه هادي درتها في الفتاحي، وغادي نوريكم الطوق ديال الجلابه كيطلع. يعني الطريقة ديال الخدمة كما كتشوفوا معايا كنمشيو بطرسان واحد وكنحاولوا نشبوه، يعني الطرسان كنمشيو غير تنشبوه كما كتلاحظوا معايا الطريقة اللي تندير دابا. يعني la base ديال الزواق خاص الانسان ضروري ما يتعلم الضوبليه والدبانه، ويعني ويحاول يشوف الطريقة اللي يمشي طرسان واحد باش ما كيجيش محرقاس ولا مزكزك. ومن بعد داكشي ديال الزواق كيجي تدريجيا، ولكن اهم حاجة هي الدبانه والضوبليه. النسبية ديال الدوبليه، الا بغيتو تخلوها كبيرة كتخلوها كبيرة، بغيتو تخلوها صغيرة يعني في الدورة كتصغروها، بغيتو تخلوها يعني عندها واحد الخوه في الوسط تخلوها، بغيتو تسدوها كتسد، يعني في الدورة الاولى. كما كتشوفوا معايا دابا الفتحة ديالنا حنا ساليناها بالزواق. كما كتلاحظوا معايا هذا ديال الزوقه ديال الفتاحي، الطريقة ديال الزوقه كما كتلاحظوا معايا ديال الصدر بهذا الشكل كما كتلاحظوا معايا ديال الكم وديال الصدر، هو هذا اللي غادي نوريه لكم دابا، هذا القب. وهذا الصدر ديال الجلابه. كما كتلاحظوا معايا الطريقة ديال الزواقه ديال الصدر كيفاش مخدومة. ودابا غادي نحاول نشارك معكم جلابه يعني مخدومة كاملة هي والقميص ديالها. كما كتلاحظوا معايا الجلابه ديالنا هي واجدة، يعني كما كتلاحظوا معايا القميص ديالها. نتمنى ان شاء الله تكون طريقة العجب ديالكم. في حالة ما الى عجبكم هذا الموديل وهذا المحتوى حاولوا تدعمونا باللايك والاشتراك باش يوصلكم ان شاء الله الجديد. وهذا هو كل ما لدينا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.